إخواني أخواتي أينما كنتم وأينما وجدتم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا دائما بفيديوهاتنا على السيارات، اليوم حبينا ندير لكم لا فيديو على سيارات بيجو، نظرا لطلب الكثير من المواطنين الجزائريين في لي كومونتير، قالوا لك دير لنا سيارات بيجو. اليوم حبينا ندير لكم سيارات بيجو، أي السيارات الفرنسية. وكاينة ملاحظة، الملاحظة هي أنه بعض التعليقات شاهدت أنهم قالوا بأن السيارات مثلا علامة هيونداي هي كورية، ولكن تصنع أيضا في الهند. قالوا لك باللي يقدروا يجيبوها من الهند. لكن أخي الكريم، ياك انت شفت تصريح رئيس الجمهورية؟ تصريح رئيس الجمهورية قال لكم أنه السيارات، ما قالكمش من بلاد الصنع، قال لكم من بلاد الصنع الأصلية. من بلاد الصنع الأصلية واش معناتها؟ معناتها هيونداي تصنع في كوريا، يجيب من كوريا هكذا. بالنسبة للسيارات الهندية، عندكم درنا ديجا لا فيديو درنا على سيارة تاتا. سيارة تاتا هي سيارة هندية. أما فيما يخص العلامات الأخرى، فإنه كل علامة راح يستوردوها من بلاد الأصلية تاعها. مثلا كي نروحوا لعلامة بيجو راح يجيبوها من فرنسا. نروحوا لعلامة رونو من فرنسا. نروحوا لعلامة هيونداي من كوريا. نروحوا لعلامة كيا من كوريا إلى آخره. إذا بدون الإطالة عليكم إخواني أخواتي، كما شاهدتوا دائما احنا اليوم خيرنا لكم ثلاث أنواع. النوع الأول هو بيجو 108 و 208 و 308. عندنا ثلاث أنواع: 108 208 308. إذا كما شاهدتوا، كما تابعتوا فيديوهاتنا من قبل، هذا هو الجدول تاعنا. الجدول تاعنا فيما يتمثل في نوع السيارة، وسعة الأسطوانة، والسعر بالأورو، وسعر الأورو حاليا، والسعر بالدينار، والطابع المطبق عليها، وضريبة القيمة المضافة، والجمركة اللي هي 15%، كي تزيد لها 2% تاع لاطاب تولي 17%. وعندنا الفائدة تاع الكونسيسيونير، حنا درناها 15%، دخلنا عليها لا مان دوفر تاع الكونسيسيونير تاع الخدامين عفوا. وعندنا النقل هو 370 اورو اللي هو 5 ملايين و300. وهنا الخانة هذه الأخرانية يخرج لكم السعر تاع السيارة هذه. لكن هناك ملاحظة أيضا بخصوص سعر الأورو حاليا. سعر الأورو حاليا هو 145 أورو، لكن من القدام بالك يزيد بالك يطلع. حنا درناه 144 أورو. إذا بالنسبة للسيارة الأولى عندنا بيجو 108 في تي 72 شوفو. هذه لابوات تاعها فيتاس مانيوال لايك ايسونس. هذه سعر الأسطوانة تاعها 998 سنتيمتر مكعب. سعر تاعها بالأورو هو 6163 أورو. سعر الأورو حاليا هو 144.32 دينار. سعر تاعها بالدينار هو 88 مليون و900. وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 157 مليون. عندنا السيارة الثانية اللي هي بيجو 108 في تي 72 شوفو. هذه لابوت فيتاس تاعها مانيوال اكتيف، فيها 5 فيتاس ايسونس. سعر الأسطوانة تاعها 998 سنتيمتر مكعب. السعر تاعها بالأورو 6793 أورو. السعر تاعها بالدينار هو 98 مليون. وبعد تطبيق كل الضرائب عليها، أي فيما يخص الطابع والضريبة القيمة المضافة والجمركة والفائدة والنقل، راح يولي السعر تاعها 171 مليون. لكن انا ما نديركمش بلي ديتاي باش نسرع شويه في لا فيديو وما تكونش فيديو طويله. نتوما شوفوا لي ديتاي في الجدول، تلقاو كاع لي ديتاي. عندكم بيجو 108 في تي 72 شوفو، لابوات فيتاس مانيوال، هذه فيها 5 فيتاس اكتيف ايسونس. هذه سعر الأسطوانة تاعها 998 سنتيمتر مكعب. سعر تاعها بالأورو 7055 أورو. سعر تاعها بالدينار 101 مليون. وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 177 مليون. عندنا بيجو 108 في تي 72 شوفو، لابوات فيتاس تاعها مانيوال، هذه فيها 5 فيتاس الور ايسونس. هذه سعر الأسطوانة تاعها 998 سنتيمتر مكعب. سعر تاعها بالأورو 7172 أورو. سعر تاعها بالدينار 103 مليون. وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 179 مليون. نروحوا للسيارة الثانية اللي هي 208. بالنسبة لل 208 خيرنا النوع الأول اللي هو 208 إيسونس. بالنسبة لل 208 إيسونس عندنا بيجو 208 بيرتاك 75 شوفو، لابوت فيتاس تاعها مانيوال، عندها 5 فيتاس لايك إيسونس. سعر الأسطوانة تاعها 1199 سنتيمتر مكعب. سعر تاعها بالأورو 8191 أورو.
سعرها بالدينار 118 مليون، وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 202 مليون. عندنا لا بوجو 208 بيرتاك 75 شوفو، هذه لابوت فيتاس تاعها مانيوال كيف فيها 5 فيتاس اكتيف ايسونس. هذه سعر الاسطوانه تاعها 1199 سنتيمتر مكعب. سعرتها بالاورو 9628 اورو. سعرتها بدينار هو 138 مليون، وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 234 مليون. عندنا بيجو 208 بيرتاك 100 شوفو، هذه لابوت فيتاس تاعها مانيوال فيها 6 فيتاس اكتيف ايسونس. سعر الاسطوانه تاعها 1199 سنتيمتر مكعب. سعرتها بالاورو 9170 اورو. سعرتها بالدينار هو 132 مليون، وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 224 مليون. عندنا بيجو 208 بيرتاك 75 شوفو، لابوت فيتاس تاعها مانيوال فيها 5 فيتاس اكتيف ايسونس. هذه سعة الأسطوانة تاعها 1199 سنتيمتر مكعب. سعرتها بالأورو 9304 أورو. سعرتها بدينار هو 134 مليون، وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 227 مليون. دوك نروحو ل 208 ديازل. بالنسبة ل 208 ديازل عندنا النوع الأول اللي هو بيجو 208 بلو اتش دي 100 شوفو بي في ام لابوت فيتاس تاعها مانيوال، عندها سي فيتاس لايك ديازل. هذه سعر الاسطوانه تاعها 1499 سنتيمتر مكعب. اذا السعر تاعها بالاورو 9456 اورو. سعرتها بالدينار هو 136 مليون، وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 240 مليون. عندنا لا بيجو 208 بلو اتش دي 100 شوفو، لابوت فيتاس تاعها مانيوال، عندها سي فيتاس اكتيف ديازل. هذه سعر الاسطوانه تاع 1499 سنتيمتر مكعب. سعرتها بالاورو 10225 اورو. سعرتها بدينار 147 مليون، وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 257 مليون. عندنا لا بيجو 208 بلو اتش دي 100 شوفو بوتيتاس مانيوال، هذه فيها سي فيتاس الير ديازل. هذه سعر الاسطوانه تاع 1499 سنتيمتر مكعب. سعرتها بالاورو 10599 اورو. سعرتها بدينار 152 مليون، وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 266 مليون. نروحو لسيارة 308. بالنسبة ل 308 نبداو بالنوع الأول اللي هو الإيسونس. عندنا لا بيجو 308 بيرتاك 110 شوفو، لابوت فيتاس تاعها مانيوال، هذه فيها سي فيتاس اكتيف ايسونس. هذه سعر الأسطوانة تاع 1199 سنتيمتر مكعب. سعر بالأورو 9633 أورو. سعر الأورو حاليا هو 144.32 دينار. سعرتها بدينار هو 139 مليون، وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 234 مليون. عندنا بيجو 308 بيرتاك 110 شوفو، لابوت فيتاس تاعها مانيوال، فيها سي فيتاس اكسس ايسونس. سعر الأسطوانة تاعها 1199 سنتيمتر مكعب. سعرتها بالأورو 10624 أورو. سعرتها بالدينار 153 مليون، وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 256 مليون. عندنا بيجو 308 بيرتاك 110 شوفو، لابوات فيتاس تاعها مانيوال، فيها سي فيتاس ستيل ايسونس. هذه سعر الأسطوانة تاع 1199 سنتيمتر مكعب. سعرتها بالأورو 12100 أورو. سعرتها بالدينار 174 مليون، وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 289 مليون. نروح دوكا ل 308 ديازل. بالنسبة ل 308 ديازل عندنا بيجو 308 بلو اتش دي 100 شوفو، هذه لابوات فيتاس تاعها مانيوال، فيها سي فيتاس اكتيف. سعر الأسطوانة تاع 1499 سنتيمتر مكعب. سعرتها بالأورو 10016 أورو. سعرتها بدينار هو 144 مليون، وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 253 مليون. عندنا لا بيجو 308 بلو اتش دي 100 شوفو، هذه لابوت فيتاس تاعها مانيوال، فيها سي فيتاس اكسس. سعر الأسطوانة تاعها 1499 سنتيمتر مكعب. سعرتها بالأورو 11519 أورو. سعرتها بدينار 166 مليون، وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 286 مليون. عندنا لا بيجو 308 بلو اتش دي 100 شوفو، هذه لابوت فيتاس تاعها مانيوال، فيها سي فيتاس ستيل. سعر الأسطوانة تاع 1499 سنتيمتر مكعب. السعر بالأورو هو 12826 أورو.
السعر تاع بدينار هو 185 مليون، وبعد تطبيق كل الضرائب عليها راح يولي السعر تاعها 315 مليون. إذا إخواني أخواتي، هذا كل ما يتعلق بالسيارات بيجو. نتمنى أعجبكم الفيديو، ونشكركم على حسن المتابعة والانتباه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.